يا رب إني بعيد منك فأرسل إلي نور تخرجني منها من الظلمات وتهديني إلى النور. يا رب إني بعيد منك فأرسل إلي نور تخرجني منها من الظلمات وتهديني إلى النور. رب إني بعيد منك فأرسل لي نور تخرجني منها من الظلمات وتهديني إلى النور. أقول أستغفر الله بكل قلبي، أقول أستغفر الله يا الله. أقول أستغفر الله بكل قلبي، أقول أستغفر الله يا الله. أقول أستغفر الله بكل قلبي، أقول أستغفر الله يا الله. أقول أستغفر الله بكل قلبي، أقول أستغفر بعيد منك فأرسل إلي نور تخرجني منها من الظلمات وتهديني إلى النور. رب إني بعيد منك فأرسل لي نور تخرجني منها من الظلمات وتهديني إلى النور. أقول أستغفر الله بكل قلبي، أقول أستغفر الله يا الله. أقول أستغفر الله بكل قلبي، أقول أستغفر الله يا الله. أقول أستغفر الله بكل قلبي، أقول أستغفر الله يا